تم نقل ما يقارب 42 مليون إطار من منطقة الحية إلى منطقة السالمي، وسيقام تدويرها في منطقة السالمي بإذن الله. تقارب 507 ألف طن من الإطارات، وعملنا في نقل هذه الإطارات ب 44 ألف رحلة من منطقة الحية إلى منطقة السالمي. لن نسمح بردم أي إطارات في المستقبل، كلها ستذهب لإعادة تدوير، وسنقوم بما يلزم لوضع جميع النفايات في الدولة على خارطة الطريق لإعادة تدويرها بإذن الله في منطقة السالمي.